Hearts beat. الموضوع ال loading screen كانت يا اخي لما تدخل من مكان لمكان، تنتقل من مرحلة لمرحله، تقعد نص، تروح تشرب شاي وترجع ولسه ما، يعني تروح تجيب لك كمان سكر ولسه ما. كذا انا امل واهد اللعبة وارجع اطلع مرة ثانيه. هاي مشكلة كانت اساسيه. السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map Deathrun لكن خاص بال movie اللي هو الافلام. راح نشوف كيف طريقه ال map الحين، ويقول لك use code مدري ايش تبون يوتيوب please. اذا تبون تشتركون بقناته هذا قناته، اذا تبون تشتركون بقناتي هذا قناتي. وش فيك تطالع؟ ترى صدق في ناس ما يشتركون يا اخي، اشتركوا يا اخي، خلونا اوصل 500,000 بسرعة يا اخي، والله جد اشتركوا و like، يعني كنت shop BSL بس. يقول idea for map suggested by، هذا الشخص هو اللي اقترح هذا ال map. Rules you will play through a level، يقول راح تمشي وبعد كل level راح يجيك باب، يقول هذا ال level اللي قبل شوي عبارة عن اي فيلم، يعني ماخوذ من اي فيلم. بسم الله خلونا نبدا، متحمس مرة واحس انه okay. يقول enter the door with the lanterns. okay يعني بس نرقى كذا. طيب بعدين اوه في امبوز هنا. طيب كذا بس، وش يعني كذا؟ okay فهمنا الامبوز طيرنا، بس طيرنا لوين ما ادري. okay اوه هنا لحظة. الله وين رحت انا؟ اوه شو ما مت؟ كذا يعني؟ حلو حلو. بعدين وين؟ اصبر بركز يعني. اوه اروح لهذا، شكله هذا ونكمل كنا ما صار شيء يعني؟ لا والله ما نكمل كنا ما صار شيء، لازم ندخل جوا. okay فهمنا الحين، فهمنا باب هذا حلو. بعدين يا ناس صلوا على النبي يا ناس. صار كل مشية فخ يا ساتر. okay خلصت الافخاخ بس كذا. طيب بس نطلع، ما عاد في شيء اكيد يا رب. اوه هنا في ذا كذا نطب على طول، يا رب نخلص. الحمد لله اخيرا اخيرا يا رجل. اوه اول واحد باتمان damn. طيب هذا يقول okay ال level اللي قبل شوي يقول هذا من اي فيلم. okay Star Wars ولا باتمان ولا Pirates of the Caribbean اللي هو مدري ايش حق القراصنة، مشهور مشهور مرة اللي يجي دائما على MBC 2، هذا هو. فبروح معه. اتوقع اذا رحت مع الليفلات الثانية اتوقع اني اموت، فاتوقع ما ابغى اجرب بس اتوقع. okay find the button. okay ليش معطين هذا؟ طيب حلو find the button. نرقى فوق شي يعني ولا وش؟ اوح يا ساتر اصبر، وش ذا عملاق مرة ذا. فما ها اصبر، فما كنا في شيء ذا. لا لا ما في شيء. حلو طيب هذا وشو؟ نرقى رقبته يعني؟ ابغى ارقى. طيب شفت الزر، شفت الزر، كيف ارقى الحين؟ 2000 years later. كذا يعني الوضع. الله اخيرا سويتها، تعلق في جداره بس. والله ما ادري ايش كنت اسوي قبل شوي. طيب يقول Jurassic World ولا افاتار ولا Maze Runner؟ Jurassic اللي هم خاصين ب dinosaurs، ما ادري والله ما ادري، بس اتوقع ان هذا والله العالم يعني. okay okay طيب الحين ايش؟ حلو. اوه لو تلاحظون اصبر اصبر، الافخاخ السم توني ادري عنها هذه الحركة، شوفوا كيف. ان هنا ما يجيني شيء حتى لو انطلقت، شوفوا كيف، لان الفتحة حقتها هنا وهنا وهنا. حوالي 6 وتحت الظاهر في زيادة. ابتديت اشوف الفخ اللي على يميني مع اني شايفه وانا ارقى، بس كذا مخ. لو رحت من هنا عادي. يوه اجل كل الاشياء اللي قاعد اسويها انا قبل شوي غلط، يعني هذه لو رحت زاويتها خلاص بجيبها. لا طيح. لا والله ما ادري ايش الحل يا جد. لا من جد 2000 years later يا حبيبي ما يوصل، وشلون؟ تكفى اخيرا، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. صار مو بلازم توصل على اخر شيء، بس هذه لو اني مركز بس. الحمد لله الحمد لله اخيرا. اوه يا عيال، يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، ما ادري ايش صار بحياتي انا. طيب اللي قبل شوي يقول the day after tomorrow ولا Transformers ولا يقوم يتحولون ولا Iron Man ولا the day after tomorrow. غلط علي، بعيد من جديد. Transformers okay صح، مع اني ما توقعت. هذا ايش هذا؟ اوه هذا حق السيف حق Star Wars يا عيال. غلط علي ولا ايش يعني؟ يعني كذا حلو. ساتر والله بعيد. طيب باخذ عزم. طيب يعني balls هذه معي من زمان وما شفتها او في مكاني. عدينا هذيك، لو نكمل في ال map ساعة ما عندي مشكلة، والله جد ما عندي مشكلة. خلاص جينا واحدة زي قبل شوي ما راح ينزل لكم ذا المقطع لو كذا. هنا ولا هنا؟ انا احس هذه غلط، هذه صح قصدي. ان شاء الله ان شاء الله انها صح ان شاء الله. okay جبت العيد شباب، يا رب النصر. اوه يوصلني. لا لافا، ليش مخي ما استوعب انها لافا؟ تموت ليه ليه؟ okay easy easy easy. الله اخيرا. okay يقول لي قبل شوي Star Wars ولا Star Trek ما ادري ايش ذا، ولا سبايدر مان. ايش دخل Spider-Man؟ okay Star Wars لان قلنا، لان في البداية كان في دب الثلجي مع سيف Star Wars. okay nice land، what is this man. دب. okay قاعد تشوفون الخشب هذا؟ اتوقع انه كذا. انا خايف اني اسقف المبنى بس كذا يعني. easy والله easy. يقول okay Fast and Furious Wreck-It Ralph ولا Apple Dumpling Gang. اتوقع ان هذا ان شاء الله يعني. okay الحمد لله صح علي، ما ادري وش الفيلم بس okay الحمد لله. what is this man، وش ذا؟ ما كتب لي شيء يا عيال، وش اسوي الحين؟ والله جد ما كتب شيء، وش اسوي بالضبط؟ نعم صار باركور، لكن صار باركور سبحان الله، انا ما ادري شلون. okay خفيش مع باتمان. اوف والله حريقة. ننزل الحين كذا الى متى يعني؟ اوه في rift هنا حقت الفوز، damn والفوز. يقول هذا علاء الدين ولا باتمان ولا دولايتل او دوليتل، ما اتوقع انه دوليتل. لا تقول لي هذا. okay هو مو باتمان. يقطع من الغباء، يقطع من الغباء. قاعد اقول لكم خفافيش وباتمان قبل شوي، يقطع من الغباء. خفافيش مع باتمان. اوف والله حريقة. لا يا الغباء، لا لا لا، ما توقعت اني كذا، والله ما توقعت الفهاوه ذي. يقول level made by مدري ايش هو هذا، مدري ايش هو. اوه ستيف الاخضر. you find your dad. بس كذا يعني، بس كذا يعني القام. انا اطلع هذا في البداية، بعدين هذا، بعدين نروح هنا، بعدين كذا. اوه اوه damn damn سويناها. يا رب يا رب انها توصل ذي، يا رب. الله اخيرا الحمد لله. يقول هذا Frozen ولا Elf؟ Elf ما ادري وش Elf هذا، ولا Snow White اللي قبل شوي هو والله ما ادري. شوفوا انا بروح مع Snow White لان في، انا اكمل كلامي يا ابن الحلال. okay elf ذا ما ادري elf. okay ما دخل Frozen. حلو هنا وشو؟ ساتر حريقة. اتوقع اني اروح على هذه اتوقع. حلو بعدين اوه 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 okay فهمت فهمت فهمت. حاليا dropper. اي انا ليش ما شفت هذا الابيض؟ والله dropper يا اخي من زمان، يا ساتر والله من زمان ما لعبت dropper. ما في ولا شيء يا عيال، ما في ولا شيء. اوه ال rift في النص هنا، حلو حلو حلو، لازم نطيح على ال rift على طول، فاتوقع ان في طريق من النص. جربنا النص تحت فخلونا نجرب يسار. انا ليش ما رحت يسار من الاول؟ ليه؟ ليه؟ Skyscraper ولا Finding Nemo ولا Avengers؟ اتوقع ان هذا هو، لان ما له دخل في النيمو ولا في ال Avengers ما ادري ايش. The next level was mad او made، اتوقع انه made by فراي دينجر. okay يقول what where am I who am I. okay parkour، شكرا شكرا على اكره شيء في الحياة. بس كذا تتوقع اني ادخل جوا هنا بعدين؟ يا ساتر نشوف الحين وش هذا. حلو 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 حلو، متاهة. حلو حلو حلو. انا ما ادري وين قاعد امشي والله، والله العظيم قاعد امشي على ما بسرعة تفعل. شوفوا الحين تفعل، سبحان الله يا اخي اقسم بالله غريب الوضع، غريب. okay okay يا رب انه صح، اني بتعذب انا لو ما صار صح. لو تفعل شيء وشو؟ يا رب انه checkpoint. طيب الحين رحنا كل مكان، رحنا كل مكان، يعني رحنا يمين رحنا يسار رحنا النص، كلها غلط. okay نضغط زر مرة ثانية. حلو خليه يذبحنا ونروح يسار الحين، خلاص اخر طريق يسار، اخر مرة الحين بنروح يسار. احنا رحنا يسار ورحنا النص ورحنا يمين، يمين ما في شيء ابدا، والنص في زر، يسار اللي في البداية متنا فيه. انا ليش هو يتاخر شوي ما بقايل، ان شاء الله انه صح. الله okay checkpoint. يا ساتر وش هذاك؟ طيب يمين ولا يسار؟ يمين درب الغارمين، يمين درب الغارمين. بسم الله. لو اول ما رسب لازم على طول نمشي يعني. okay يمين، اتوقع انه يسار يعني، ما نروح يسار. كان يمين درب الغنمي، ليش اروح يسار انا؟ ليش؟ okay يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. الله امشي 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 امشي. ايش اسوي الحين؟ هو قاعد يلفني هنا. طيب وين اروح؟ يا ساتر تكفون النهاية 77 دقيقة يا الهي. وش بعد؟ وش بعد؟ Find the button, unlock the door and escape. Find the button. ها؟ استهبال. والله خلصنا على طول. يقول Lost ولا Finding Dory ولا Maze Runner؟ اللي قبل شوي Maze ولا؟ yep Maze. ليش انا كذا مخي معلق؟ okay بسم الله. وش هذا؟ يا ساتر يا ساتر يا ربي وش ذا؟ لا الحمد لله يا ربي. Fast and Furious ولا Iron Man ولا The Flash؟ مابات The Flash اذا قصده حقت يسمونه ذا اللي سوى مابات Fortnite، اتوقع انه The Flash. Iron Man ما له دخل. Fast and Furious اللي هو سيارات السرعة والغضب، بس ما اتوقع ان هذا. والله صح علي. GG يا الهي يا الله يا الله، قسم بالله معاناة مع ذا ال map. لو ما تسوي like ولا تسوي اشتراك بتهاوش معك، بتهاوش معك. هنا الفوز، لكن بشوف. اوه شوفوا كيف، شوفوا كيف قاعد تشوفون هذه المراحل كلها اللي مرينا منها، يقطعون العذاب. هذا ال maze. Okay. GG والله فكرة GG بعد رهيبة. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع يعجبكم. يا ليت ما تنسون زر ال like، لانه والله صدق تعبت في ال map. فان شاء الله عجبكم ال map، ال map رهيب للامانة، لكن طول معي مرة. فبس اشوفكم على خير، سلام.